عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتاتي البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في قناة أميرة الخياطة. نرحب بكل مشتركاتي الكريمات. اخواتاتي البنات، جبت لكم اليوم عمل جديد وهو la manche élastique. جبت لكم اليوم طريقة يعني رائعة وسهلة جدا جدا وبسيطة، la manche élastique للبنات المبتدئات اللي ديما تغيب لهم ويجيهم واعر، وديما القندوره تاع la manche élastique تجيهم يعني صعيبة. سهلة الطريقة تاع اليوم البنات، سهلة خلاص وبسيطة البنات، وان شاء الله راح تعجبكم لانها تنحي لكم الخوف من la manche élastique. كاين بزاف بنات يخافوا منه، واليوم الطريقة تاع اليوم راهي سهلة خلاص وبدون قياسات معقدة. نبداو على بركة الله. انا la manche هذا كيما نقول لكم من قبل، انا نجيب لكم الحاجة السهلة واللي تفيدكم، تقدروا تطبقوه مباشرة على القماش، مش شرط حتى تديروا patron وتفصلوه مباشرة على القماش. وعندي طريقه اخرى البنات ايضا تاع la manche élastique، ان شاء الله اذا حبيتوا نعملها لكم. اليوم جبت لكم اسهل طريقه ما فيهاش خلاص خدمة بزاف. العرض تاع la manche البنات، هنا راني كيما قلت لكم مطبقه انا الورق، راني مطبقاته على اثنين. نتوما كي تجيو تفصلوا طبقوا دائما القماش على ربعة، ودائما كيما نقول لكم طبقوه على جهة الظهر البنات باه ما تفسدوش القماش وما يخمجلكمش القماش تاعكم. عندي هنا فيه، قبل ما نبداو البنات دائما نرسموا الخط كيما نقول لكم البنات، خطوط البناء، يقولوا لهم هذو خطوط البناء، لازم باه يجيك la manche تاعك ما يجيكش عوج. ديما ديروا خط وخدموا la manche تاعكم باه ما يجيكمش عوج البنات. عندنا هذا هو الخط تاعنا، العرض تاعو فيه 30 سنتيمتر. اللي حبت تدير العرض اقل دير البنات، تقدر دير حتى 25 سنتيمتر، اقل شوية 25 سنتيمتر يجيك مليح. واذا حبت demi-manche البنات حتى فوق المعصم تقدر دير حتى 20 سنتيمتر، تقدر دير حتى 20 سنتيمتر، لكن 25 و 30 مليح. الطول تاعو 50 سنتيمتر، 50 سنتيمتر. حباتو اطول من هكا ديري 55 ولا 60 سنتيمتر. انتبهوا جيدا البنات، ها نعملوه نوصلوا النقاط لبعضاهم، راه ساهل خلاص البنات، 5 دقائق ديروه هكذا. حنا عملنا الاطار تاعنا تاع la manche. واش نجيو نديرو؟ نجيو هنا النقطة هذه تاع ارتفاع راس الكم، ندينا نهبطو حنا ب20 سنتيمتر، نهبطو ب20 سنتيمتر، 20 سنتيمتر. هنا عندي الطول 50 سنتيمتر وهنا عندي العرض 30 سنتيمتر. مفهوم البنات؟ نوصلوا النقطة هذه للنقطة هذه. انتبهوا جيدا راهو ساهل خلاص البنات. ها المسافة هذه واش نديروا لها البنات؟ نقسموها على 3، ماهيش على 4 كما مالفين نقسموها البنات، على 3. المسافة هذه هنا دي النقطة هذه، نقسموها على 3، جاتني 12 12 12. متفاهمين البنات؟ دوكا نجيو حنا للنقطة هذه هنا ونطلعوا ب3.5 ونعينوا النقطة تاع هنا 3.5 سنتيمتر. بالطريقة هذه ساهله البنات، ما تصوروش كيفاش. نوصلوا دركا النقاط لبعضهم. هنا نخرجوا ب3 سنتيمتر باه العمل تاعنا يجي مليح البنات. من المكان هذا ما لازمش يجي مدبب، 3 سنتيمتر. نوصلوا دوك من النقطة هذه لهذه لهذه للنقطة الاخيرة هكذا البنات. ها هاو البنات ساهل خلاص، ما فيه حتى صعوبة البنات، ما فيه حتى اشكال. نجيو هنا البنات. نقيسو 8 سنتيمتر او هنا 8 سنتيمتر تاع لاستيك. انا نعطيكم ال patron كامل البنات. ها نوصلوا النقاط لبعضهم. هكذا. دركا كيفاه حتى نلقاو درك المسافة هذه كيفاه حتى نحطوها ونعينوا النقطة تاعها. درك حنا نقيسوا المسافة هذه هنا تاع الفرابن، هذا ال patron تاع القندوره. او هنا نقيسو شوفوا قدا عندي البنات. ها عندي 15.5 البنات. نجي هنا ونقيس هكذا 15.5 ونعينو النقطة تاعنا. هذه النقطة تاعنا هنا راح تلصق القندوره البنات. فرضا نفرضوها البنات هاك، هذا نفرضوه حنا، هذا هو القماش. ها تلصق كيما هكا البنات، كيما هكا. وهذا كامل البنات هو اللي يجي فيه لاستيك. هذه هاي الرقبة، ومن هنا حردة الإبط باش تفهموا البنات. هذه الرقبة وهذه حردة الإبط. دوكا نفصلوا ال patron تاعنا. راهو العمل تاع اليوم ساهل خلاص البنات. دايما البنات تحير لهم في la manche élastique، يشوفوا القندوره تظهر لهم صعيبة وهي ماهيش صعيبة خلاص البنات، سهلة خلاص. نعينوا النقطة تاعنا من ومن البنات. كي نخدموا la manche تاعنا لازم النقطة هذه لازم نعينوها البنات، منا ولا منا، في الامام ولا في الخلف، نعينوا النقطة تاعنا هكا باه نعرفوا وين نركبوا البدن تاع القندوره. شوفوا البنات كيفاه جانا la manche. شوفوا البنات، ها شفتوا البنات المسافة هذه، ها هذه كاملة تجي فيها لاستيك هك بالطريقة هذه البنات. ها هكذا تجي لاستيك، تجي لاستيك. الورق ماهوش كيما نقول لكم البنات، كيما يجي لاستيك كيما هاك. ها شوفوا كيف يجي البنات. ها يجي منا gonflé ويجي bombé ويجي كم باهي البنات، ويجي اروع ما يكون. جربوها البنات، واللي تجرب تحط لي في التعليق، لانه يعني ساهل خلاص ما فيه حتى صعوبة البنات. ها البنات كيما قلت لكم هكا، وهذا يجي هكا. هذا la manche élastique. اليوم جبت لكم طريقه سهلة خلاص البنات. في الاخير البنات حنا كملنا العمل تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم البنات. ما تنساوش ال like للفيديو البنات والتعليق، ال like البنات. كل وحده تخش البنات، راني نقول لكم كل وحده تخش وتستفاد لو كان حتى بالقليل من الفيديو، تحط لي like البنات او ال j'aime، هو اللي يطلع الفيديو، خلي الفيديو يطلع يشوفوه ناس وحايد اخرين، كاين بنات اخرين حابين يتعلموا البنات، خلي نفيدوا بعضنا، الاجر ليا وليكم البنات. واذا حبيتوا تبارطاجيو البنات، بارطاجيو القناة مع احبابكم وصحابكم ولا في الفيسبوك، به تزيد تتعرف القناة اكثر ويستفادوا ناس اكثر البنات. j'aime البنات، ونشكر خواتاتي البنات كل وحده باسمها، ام لينا، ام عماد، كاينين بزاف البنات، ياسمين، هذو راه مشتركات دائمات البنات، مشتركات دائمات وما ينساونيش خلاص، حتى لو نغيب شهرين 3 5 شهور 6 شهور راه ما ينساونيش البنات. نشكرهم بزاف بزاف ونقول لهم راكم عزاز على قلبي كانكم خواتاتي. نشكركم بزاف البنات، وفي الاخير like البنات، والى اللقاء في عمل اخر ان شاء الله.